ملي كانت لعبة الفرقة ديال الجزائر مع الجيش الملكي في كأس الاتحاد الافريقي ديك النهار، جا الجمهور ديال الجزائر المغرب، وجا الفريق ديال الجزائر المغرب، وجاو في طيارة جزائرية والمغرب استقبلهم وما منحهم حتى من شي حاجة. ولكن في الشان الأقل من 17 سنة اللي منظمها الجزائر، شنو دارت؟ منعت على المغاربة أنهم يمشيو في طيارة خاصة للجزائر، اضطروا أنهم يمشيو يديروا واحد تور كبير عاد باش أنهم يدخلوا. المشكلة ماشي هنا، المشكلة أن المغاربة ملي المنتخب المغربي ملي مشى للجزائر لعب وقصاهم في الدومي فينال ب 3-0 وتأهل، وقصاهم في الربع ب 3-0 وتأهل الدومي فينال. قصاهم في الجزائر وسط الجمهور ديال الجزائر، وكان عندهم امل انهم يتقصوا في الدومي فينال مع مالي. اللي زاد عقدهم اكثر هو انه تأهل الفينال اللي غيتلعب مع السنغال. هنا شنو دارت الدولة الجزائرية باش انها تغطي على داك النقص وديك العقده ديال المنتخب المغربي والعقده ديال كلمه المغرب بصفه عامه؟ مشاو جمعوا واحد 11 دري من الجزائر، نيت جزائريين، تلمسان وهران، ما عرفتش سميت دوك المدن. مشاو جمعوهم وجابوهم وشراو لهم تونيات وجابوا لهم واحد الحافله وكتبوا فيها الصحراء الغربيه، وجابوا الإعلام ومية ميكرو ومية قناة وألف موقع كيهضر على هادشي وكيدير الترويج ديالاش ديال أن شبيبة القبائل، مولودية القبائل غتلعب مباراة مع جبهة البوليزاريو، تيقول لهم الصحراء الغربية اللي هي في الحقيقة صحراء مغربية، والتاريخ سيثبت ذلك كما أثبته من قبل. واخا فوقاش غداروا هاد المباراة هادي؟ تزامنا مع النهائي ديال المغرب ضد السنغال، يعني خلاو حتى يجي النهائي ديال المغرب ضد السنغال وبرمجوا ديك المباراة ديال مولودية الجزائر مع هاد اللي ما كيتسماوش في نفس التوقيت في نفس النهار، باش ان الجمهور الجزائري يمشي يتفرج في ديك المباراة وما يتفرجش في المباراة ديال المنتخب المغربي مع السنغال. لانهم الاش تفرجوا في الماتش والمغرب ربحات السنغال ودات الكاس، الجزائريين الاحرار غيبداو يهضروا وغيبداو ينتقدوا وغيبداو يلوموا وغيبداو يقولوا هذوك المسؤولين راكم معقنا بكم، وهما باش يتفادوا هادشي كامل برمجوا لهم واحد المباراة وعطاوها واحد الهالة إعلامية كبيرة أكثر من اللي كتستحق. جابوا 11 دري لبسوهم تونيات وصبغوا لهم الكارب الأزرق وقال لك هادي فريق ديال الصحراء الغربية، فريق ديال جبهة بوليزاريو، والمشكلة كاتبينها فريق الصحراء الغربية بلا حشمة بلا حيل، مع العلم أن كان بإمكانهم يتفادوا هادشي كامل، لأن الملك ديال المغرب في الخطاب ديالو الأخير دعا الشعب المغربي للتعايش مع الشعب الجزائري، وقال بصريح العبارة أن المغاربة ما عندهم حتى مشكل مع الجزائر. ولكن علاش الجزائريين ديما تينتقدوا وتفكروا أنهم يديروا أي حاجة كتضر المغرب؟ علاش؟ والله ما عرفنا السبب علاش. والرسول عليه الصلاة والسلام قبل آلاف السنين وصانا على الجار، لأنه هو كان عارف مسبقا قدرة ديال الله سبحانه وتعالى أن الجار ديالك هو أكثر واحد كيحرقو قلبك من جهتك إلا درتي شي حاجة مزيانة، وهادشي هذا اللي كيوقع مع الجزائريين. بغاو دابا حتى المغرب يمشي يشد الفريق ديال الجيش الملكي ويجيب واحد 11 لاعب من يجمعهم من مختلف المدن المغربية ويلبسهم تونيات صفرين ويجيب كار حافلة ويصبغها بالصفر ويكتب عليها فريق شبيبة القبائل.
او الفريق القبايلي، ويقول لك اسيدي هذا الفريق ديال الجيش الملكي غادي يلعب مباراة ودية مع الصحراء الشرقية ديال الجزائر، مع القبائل ديال الجزائر، ويولي الصراع وتزاد الفتنة وتزاد المشاكل. شفت تعييت وحللت تعييت، ولكن داكشي اللي كيديروه الجزائريين ما تيبغيش تفهم ليا. السلام عليكم.